وصفة اليوم بدها كتير شغل، بدك تشمري عن زنودك. بدنا نحضر حشوة: رز مصري، حبة القصيرة، لحمة مفرومة على الناعم، فلفل أسود، ملح، كتير ملح، برشة قرفة بيعطون طعمة طيبة، برشة بصل، نهرس سنان توم، زيت زيتون، دوبت مكعب مرق بشوية مي. رح نخلط المكونات وهاي الحشوة صارت جاهزة. 1 2 نبرمها، صارت جاهزة. بنحشي الكوسة هيك، بنفرفدها، ما بنعبيها كلها، ثلاث ارباعها. ورق العنب طبعا سالقينه، نحط فيه الحشوة بهالطريقة بس ما بنكتر. بعد ما نحط لحمة مع رشة فلفل أسود بنصفن، ملح، بنغمرهم بالمي وبنطبخن. قبل ما نطفي النار ب5 دقايق نطفيهم بالثوم والحامض. نطفي الثوم، ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم. يا صحن ميلا بعد ما برد، تفضلي. صحة وهنا مع لبن. بسم الله، لازم سقسقه. الله يسلم ايديك على الطبخة يا مامي، ما اطيبها. no انه ولا كسكت. استنى، لا لا لا، وين عم تاكلي؟ مد ايدنا، ما بنمد ايدنا مولي. لا يا ماما، لا لا لا. تفضلي تفضلي. يلا هلا ورق العنب طبعا سالقينه، ورق عنب يابس سالقينه، نحط فيه الحشوة بهالطريقة بس ما بنكتر، ومنلفه. هيك صار. لا لا لا، هيدي مش مطبوخة، هيك صار جاهز. ماما هاي مش مطبوخة. شوفي اللحمة، بسم الله، لحمة. شو طيبة. همام همام، هاي دمام طيبين طيبين يا روحي يا روحي. انت صحة وهنا تاكلي بعد لحمة. انا اكل. يسلم ايديك على الطبخة يا ميلا، يسلم ايديك على الطبخة يا مامي، ما اطيبها. شو طيبة. يسلم ايديك على هالطبخة، يسلم ايديك على هالطبخة. ميرسي يا حياتي. طيبين كتير يا مامي.